السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله تعالى أن تكونوا بخير وفي صحة جيدة. بالأمس عندما شاركت معكم تعليق المتتبعة المغربية من مدينة الدار البيضاء، لأنها أكدت بعد ذلك أنها من مدينة الدار البيضاء، وتحية لجميع الناس في كل مكان سواء في المغرب أو خارج المغرب، تحية للجميع. هذه المتتبعة أضافت إضافة مهمة جدا. هذه الإضافة تؤكد على أن ذاك مطر استغفارها، وسأشارك معكم هذه المعلومة كذلك حتى ترون ونناقشها، ونناقش كذلك عدة نقط في هذا الدرس إن شاء الله، حتى تتأكدوا لهؤلاء المشككين والمضللين. أما الذين يصدقون كلام الله فلا نتحدث معهم، هم يصدقون. أما المشككين والمضللين فسنعطيهم بعض الدلائل لعل وعسى كذلك يسترجعون عقلهم. ولمن يريد أن يفهم أكثر فليذهب إلى فيديو ما قبل هذا، هناك شاركت قصة هذه المتتبعة لمن يريد أن يفهم المزيد. تقول المتابعة: أختي أنا من كازا، وسبحان الله دعيت الله، قلت ليه يا ربي إلا كان استغفاري مقبول عندك أنزل علي المطر، وخا غير 4 نقيطات، أقسم بالله إلى هاد الشي اللي قلت. ومن اللي خرجت أنا والزوج تريد أن تقول وزوجي، بدات كتنقط غير 5 ديال الدقايق وحبسات، سبحان الله، وخرجت الشمس. ماذا قالت هذه المتابعة؟ قالت أنها دعت الله تعالى، قالت: يا الله إن قبلت استغفاري هذا فأنزل علي المطر ولو 4 حبات، 4 نقط من المطر، حتى أتأكد أنك قبلت استغفاري. وتقسم بالله أن هذا ما قالته، مباشرة خرجت هي وزوجها إلى الخارج، وإذا بالسماء تمطر، سبحان الله. أمطرت فقط حوالي 5 دقائق وتوقف المطر وخرجت الشمس، سبحان الله. انظروا لهؤلاء المشككين الذين يقولون: ومن قال لك أن هذا مطر استغفارك؟ هذا المطر ليس من أجلك. انظروا إلى دعوتها، ما قالته هو الذي تحقق بالفعل، وهذا والله أنا أصدقها. لماذا أصدقها؟ لأنني مررت بنفس التجربة، فعندما لزمت ورد 30,000 استغفار كل يوم في السنة الماضية 2024. ولمن يسأل كذلك عن استغفاري، فأنا ملازمة ولله الحمد للاستغفار لسنوات طويلة، ومنذ 2017 وأنا أستغفر 10,000 استغفار كل يوم، إلى 2024 هنا لزمت 30,000 استغفار. في هذه التجربة وفي اليوم الخامس نزل المطر بفضل الله تعالى، وكنت أقسم بالله أنني أدعو هكذا: اللهم إن قبلت استغفاري فأنزل علي المطر. وفي اليوم الخامس نزل المطر، أقسم بالله. وكذلك عندما توقف المطر وكنت في الليل، وكنت ما بين صلاة المغرب والعشاء أو بعد العشاء هكذا، توقف المطر نهائيا، وكنت جالسة أستغفر. عندما أنهيت صلاتي كنت أستغفر، وإذا بأدعو دعوة أخرى، قلت: يا الله إن قبلت كذلك استغفاري أريني للمرة الثانية نزول المطر. أقسم بالله أنني هكذا جالسة، وإذا بأسمع المطر ينزل، وهرولت حتى أرى من النافذة ووجدت المطر ينزل. سبحان الله. لماذا ليس من أجلي؟ يلا في نظركم لماذا المطر لا ينزل لأجلي؟ ألم يقل الله: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
يعني إذا استغفرت أكيد المطر سينزل. لماذا تشككون في هذه الأمور؟ جاءتني تعاليق كثيرة، وبالأمس كذلك تعليق من متابع مغربي سأشاركه معكم كذلك. انظروا ماذا قال: حتى حنا في خريبكا صبات الشتا، ماشي أي حاجة تربطيها بالاستغفار. بالإضافة هذه الظاهرة عادية في هذا الوقت، وما تنسايش باللي المطر ديال هذا الوقت كيضر البهايم اللي كتسرح، ماشي كيف قلتي من أجلك. ومطر الاستغفار خاصو يكون في وقته الكوني. أودي الله العظيم ضحكني هذا، سبحان الله العظيم، لا إله إلا الله محمد رسول الله. هل فهمتم ماذا قال هذا المتابع؟ قال أن هذه الظاهرة عادية في هذا الوقت، ولا تنسي أن هذا المطر في هذا الوقت يعني يضر بالماشية، يعني ليس كما قلت أنت من أجلك نزل المطر، لا، ولكن هذا يكون في وقته الكوني. يعني هنا ماذا يقصد؟ يقصد أن الكون هو المتحكم في نزول المطر وليس الله تعالى. وماذا قال كذلك نقطة مهمة؟ قال أن مطر الاستغفار يجب أن يكون في وقته الكوني، يعني هنا يضع شروط ويضع حدود، والله تعالى لا يتعامل بالشروط ولا يتعامل بالحدود. الله تعالى قادر أن ينزل المطر في صحراء جرداء، بإمكانه أن ينزل المطر في أي وقت شاء. وهذا المتابع يقول أن هناك وقت كوني يجب أن نستغفر فيه وينزل المطر، يعني لا نستغفر إلا في هذا الوقت الكوني حتى ينزل المطر. يعني لا أفهم هذه العقلية، ما لا أفهم. هذا يشبه تعليق كذلك جاءني سابقا. هذه التعاليق دائما تأتيني، يقولون: ومن قال لك أنه من أجلك أنت ينزل المطر؟ هذه ظاهرة طبيعية، نحن في فصل ربيعي والربيع ينزل فيه المطر، يعني خزعبلات في خزعبلات هكذا. لا أدري إن كان هؤلاء مخبولون أم مجنونون أم ممسوسون، الله أعلم. المهم أن هناك كائنات حية مختلفة تعيش معنا، هذا هو المضمون. وعندما تقولون: ومن قال أنه من أجلك وسأقول لكم كذلك حتى أفقع مرارتكم، نعم إنه من أجلي ينزل المطر، نعم، وسأقوله 1000 مرة هكذا، لأن هذا الكلام لا يعجبكم، وأنا أقول لكم أن المطر نزل من أجلي، وقد أكون أستغفر أنا في بلدي هذا، وموازاة معي يكون أشخاص آخرون يستغفرون كذلك في أماكن مختلفة لا أعلم بهم، وينزل المطر. يعني المطر نزل من أجلي ونزل من أجل هؤلاء، يعني كل واحد فينا نزل المطر لأجله. ولولا المستغفرون، حتى تعلموا نقطة مهمة، ولانتشار هذه الفتن وهذه الكوارث وهذه الأخلاق الفاسدة التي نراها، والله لولا المستغفرون، لولا الصالحون، لولا الماشية التي لا تعقل، لما رحمنا ربي بهذه الأمطار. حتى تعلموا هذه النقطة المهمة، والله أن الله يرحمنا بالأمطار فقط من أجل هؤلاء. وكذلك لنقطة مهمة حتى تعلموها، هذا يقيني في الله تعالى، ويقيني أكبر بكثير مما تعتقدون. أنا يقيني بالله تعالى وحسن ظني بالله تعالى أن المطر نزل من أجلي،
وإن كنتم أنتم توقنون في الكون وفي التفاعلات الكيماوية، من هو المتحكم في هذه التفاعلات الكيماوية؟ يعني هذه نراها السحابة كثيفة وبعدها يسقط المطر، يعني ما هو المتحكم؟ من هو المتحكم في هذه العوامل الطبيعية وهذه التفاعلات الكيماوية؟ أليس الله تعالى هو المتحكم في هذا؟ أم الكون عندكم؟ الله هو الذي يتحكم في الكون. أنا بهذه النقطة يعني تذكرت شيئا فيما مضى، حوالي 2011 12 13 هذه السنوات كنت كذلك أستغفر، ولكن لم أحدد وردا لنفسي، كنت أستغفر فقط هكذا، ولكن بالموازاة كنت كذلك متعمقة فيما يعرف بقانون الجذب، ولولا الله تعالى والاستغفار يعني لا ذهبت للهاوية، ولكن الحمد لله كنت متعمقة في هذه الدروس، وكنت أتابع الأجانب، ولن أقول اسماءهم حتى لا يذهب أحدكم ليشاهد فيديوهاتهم ودروسهم، لأن كل تلك خزعبلات. كنت متعمقة في قانون الجذب، وكانوا يقولون يجب أن ترسل رسالة إلى الكون، والكون هو الذي سيحقق مطلبك، يعني خزعبلات. وكنت يعني أطبق هذه الأشياء، وحتى تعلموا كنت أستغفر كذلك وأطبق هذه الأشياء، وإذا بفجأة أنتبه لمسألة مهمة عندما أرسل هذه الرسائل إلى الكون. قلت في نفسي يا إلهي، وأين الله في هذا كله؟ هل الكون هو الذي يعطيك كل ما تريدين؟ ما هذا الهراء؟ وفجأة انتبهت، أقسم بالله هذا ما حدث معي، كنت هكذا أتعامل، هكذا أطبق ما يقولونه، وكذلك أوجه رسائل للكون، وفجأة تنبهت وقلت يا إلهي، وأين الله في هذا كله؟ أليس الله هو الذي يتحكم في الكون؟ وعدت إلى صوابي، والله العظيم هذا ما حدث، واستغفرت الله كثيرا لأنني وشكت أن أدخل في الشرك والعياذ بالله، أن أجعل الكون والله تعالى، الكون شريك الله تعالى، والله هو الذي خلق الكون، الله هو المتحكم في الكون. يعني هناك أشياء يجب الانتباه إليها، الله هو الذي يتحكم في كل شيء. تعرفون تلك القصة التي ذكرها الرسول صلى الله عليه وسلم عن رجل كان ذاهبا وماشيا في أرض فلات، يعني أرض صحراء، وفجأة هكذا يرى سحابة وصوت يخرج من تلك السحابة ويقول: اسقي حديقة فلان، اسقي حديقة فلان. وكان يقول اسم هذا الشخص بالضبط، يعني شعر بالخوف وأخذ يتعجب، ما هذا الصوت؟ اسقي حديقة فلان، وسحابة هكذا تتمشى والصوت يخرج منها ويقول اسقي حديقة فلان. وإذا بالرجل يدخله نوع من الفضول ويريد أن يعرف ماذا يحدث، وأخذ يتبع تلك السحابة إلى أن وصلت إلى حقل، يعني كأنها مزرعة كبيرة، ولكن حددت بالضبط حقلا معينا ذهبت إليه، وهكذا نزل المطر فوق ذلك الحقل وحده، ليس جميع الحقول، لا، حقل واحد فقط. سبحان الله. قولوا لي الآن كذلك الكون هو الذي يتحكم في هذا، والتفاعلات الكيماوية والتفاعلات الطبيعية هي التي ذهبت إلى حقل فلان وسقته بذلك المطر. نعم، قولوا هذا كذلك. والله لأنكم لا تعرفون ولا تفقهون شيئا. فهنا الله هو الذي يتحكم في كل شيء، في كل تفصيلة صغيرة وتفصيلة كبيرة.
يعني هذا صاحب الحقل بعد ذلك علم أنه كان من الصالحين. كان عندما يأخذ منتوج عامه بأكمله يقسمه إلى 3 أقسام: الثلث للفقراء، الثلث يعيده في الزراعة، والثلث له. هذا ما كان يفعله، يعني كان رجلا صالحا يتصدق من غلته. يعني يجب أن تفهموا شيئا: لولا الصالحون، لولا المستغفرون، لولا المؤمنون لما رأيتم الخيرات هكذا منتشرة، وما رأيتم الأمطار تنزل إلى يومنا هذا. حتى تكونوا متيقنين من هذه المسألة، ولا تقولوا الكون هو الذي يتحكم، الكون هو الذي يتحكم، لأنكم ستدخلون في الشرك بالله تعالى. الله هو الذي يتحكم في كل شيء. إن أراد الله سبحانه وتعالى أن ينزل المطر في حر شديد وليست هناك أي علامات، كما حدث معي أنا شخصيا، أقسم بالله العلي العظيم، كنا في حر شديد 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 ولم تكن هناك أي علامات لنزول المطر. والله كنت أدعو الله تعالى، وفي ذلك اليوم بالضبط قلت لكم حر شديد ولم تكن أي علامات، وما زلت أدعو الله وإذا بأرى المطر ينزل. أقسم بالله، يعني وعد الله حق وكلامه صادق، عندما قال تعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. فهذا كلامه حق ووعده حق. سينزل المطر بفضل الله وبسبب الاستغفار. ستنال الأموال والخيرات والأرزاق والغنى والثراء والجنات وكل شيء بفضل الله تعالى إذا لزمت الاستغفار وكنت من المستغفرين كثيرا وامتثلت لأوامر الله واجتنبت لنواهيه. أقسم بالله هذا وعد الله وهذا يقين في الله، والله على ما أقول شهيد، لأن هذا كلام الله ووعده حق وحاصل لا محالة. ولقد خرج عمر بن الخطاب ذات يوم يستسقي، فلم يزد على الاستغفار حتى رجع فأمطروا فقالوا: ما رأيناك استسقيت؟ فقال: لقد طلبت المطر بمجاديح السماء التي يستنزل بها المطر. ثم قرأ: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. والمجاديح هنا هي جمع مجدح، وهو نجم كان العرب تزعم أنها تمطر به، وأراد عمر رضي الله عنه تكذيب العرب في هذا الزعم الباطل. والآن كذلك اذهبوا إلى عمر بن الخطاب وقولوا له أن الكون هو والتفاعلات الكيماوية والعوامل الطبيعية هي التي أنزلت المطر وليس استغفارك يا عمر بن الخطاب. ماذا أقول؟ هداكم الله وأستغفر الله لي ولكم.